السلام عليكم. النهاردة الفيديو بتاعنا الحقيقة هيبقى مهم جدا لكل ست بيت. لو انت عندك صينية مصدية او عندك شيالة اللي هي بتاعة الكحك والبسكويت مصدية، ممكن ببساطة جدا وبخطوات بسيطة ان احنا نقدر نجددها ونرجعها احلى من الاول. احنا هنا اول خطوة هنعملها ان احنا هنغطي الصينيه بتاعتنا او الحاجه المصديه اللي عندنا بطبقه حمايه. طبقه الحمايه دي عباره عن ايه؟ عباره عن معلقه متساويه من الغيره الابيض واللون الابيض البلاستيك وبودره التلج. هنضيف عليهم شويه ميه لحد ما يكون الخليط متجانس، ولا هو تقيل ولا هو خفيف، ونبتدي ان احنا ندهن الطبقه الاولانيه للصينيه بتاعتنا او القطعه المصديه اللي عندنا، وهنستنى لما تنشف وهنرجع نديها طبقه تانية بس باللون الابيض لوحده. وبعد ما تنشف هنشوف بعد كده الخطوة اللي هنعملها ايه. طبعا هنستنى عليها في كل مرحلة ان هي تنشف براحتها. هنيجي بعد كده الخطوة اللي بعد كده ان احنا هنصنفر السطح بتاعنا علشان ما يكونش فيه اي زيادات ويكون ناعم، بحيث ان انا لما اجي الزق عليه اي حاجة الحاجة دي تثبت. هنا انا كونت لون بينك باستخدام اللون الازرق والاحمر، وجبت مناديل نابكن، ودي حاجة من المستلزمات بتاعة شغل الديكوباج، بتتباع عند اي مكان بيبيع مستلزمات الديكوباج. دهنا هنا القطعة بتاعتنا باللون البينك. وبعد كده طبعا انا هنا اخترت اللون البينك لان هو اللون بتاعه ماشي مع لون القطعة اللي انا هلزقها اللي هي بتاعت المناديل. بنلزق المناديل بايه؟ بنلزقها بالورنيش المائي. طبعا بيبقى في البداية لونه ابيض كده، لكن مجرد ما بينشف بيبقى بعد كده شفاف خالص ما بيبانش. ممكن بعد كده نجمل السطح بتاعنا بأي طريقة. انا هنا اخترت ان انا اجمل الحروف بتاعة السطح بتاعنا باللون الابيض، وهبتدي ان انا اعمل نقط بسيطة كده تضيف برضو لمسة جمالية للسطح بتاعنا. وده شكلها في النهاية. طبعا بقى شكلها تحفة جدا. ممكن نستخدمها زي ما هي كده، وممكن نفككها من بعضها ونعلقها على الحيطة بالشكل اللي احنا شايفينه.